الساعة 3 الفجر، هسه كل الناس نايمة، بس اكو شخص ما يقدر ينام، واللي هي ام الشهيد. تحاكي ابنها اول ليلة صعبة، تقول له يا يمه شلون حالك بين القبور، هم تحن لي، هم تحكي عني، اجيب له غطا سولف لي بردان، اعرف ان القبر مو مثل حضني، اجيب له غطا سولف لي بردان، اعرف ان القبر مو مثل حضني. مو قلت لي من عرس طش شكليت، ليش دموع طشت من عفتني؟ من يقنعني ميت وانت عريس؟ هاي اخشاب عرسك حاوطني، غرفتك جاهزة، فتح عيونك قوم تعال، هدوم زفتك بيدي ذني. تموت شلون انا مقصرة وياك، تموت شلون انا مقصرة وياك، شنو التابوت قابل احلى مني؟ صديقك يدق بابك اطلع وياه، لا تخلينا جاوب، لا تخلينا جاوب ميت ابني.